لا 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 لا، ما مصدقش راسي، ما مصدقش راسي. انا تمثل واحد الفيلم اللي واعر بزاف ديال الغوريلا. صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في هالونغ. كنا في هانوي، وصلنا لهالونغ. كيفاش وصلنا لهذه المدينة؟ يا سلام يا سلام، VIP. شو هاد الفخاره، شوفوا عينوا معايا، جاي موراي حتى ال hostel. Oh my God. دابا عرفتوا باش غنمشيو من هانوي الى هالونغ. شوفوا الجلسة عالميه، يا سلام. هنا عندك فين بغيتي تشارجي، هنا بغيتي تحط عاوتاني قرعه الماء. هذه قرعه الماء ديالنا هنايا نحطوها، واخا ما كانتش تمايا خصها ضروري تكون ديالنا هنايا. Oh my God، الاضواء، ال climat، luxury. التلفازه عندهم هنايا، الرفاهية، كرسي فيه المساج، دير المساج. Oh my God، تخيلوا غنمشيو 3 سوايع ونص في هذا الفان هذا كيف كتشوفوا. يا سلام، والله واعر واعر بزاف ورخيص. الثمن ديالو تقام 150 درهم. هزني من ال hostel ويحطني في ال hostel اللي غادي ليه، يعني ما غتفكرش في الطواكسيم اللي غتوصل ليه. اليوم عندنا واحد الجولة ديال 6 سوايع غنتساراو فيها في هذه المناطق اللي كاينه هنايا في هالونغ. Oh, it's okay. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. كيبقاو يجيو ويلصقوا فيك كلهم. اليوم غنمشيو مع ال groupe باش نديرو هاد الجولة هادي. صراحة متحمس. هذا اللي جينا ليه ال port، شوفوا معايا البيلوطات ها هما هنايا. اليوم الجولة ديالنا غتكون في القارب لمدة 6 سوايع، غندورو بزاف ديال البلايص. هاد الرحلة هادي غتكون بحال الشكل اللي درنا في بي بي Island في تايلاند، اللي كانت هذيك الجولة ما بين الجزر. So هادي تقريبا بحالها شاملة لكل شيء، فيها غدا فيها كل شيء. خلصت تقريبا شي 25 يورو، يعني 250 درهم نقدروا نقولوا. حطوني مع هاد العائلة الجميلة كما كتشوفوا معايا. How are you? Good. اليوم الغدا ديالي مع هاد العائلة الفيتناميه الرائعة. How is good? Good. صراحة ظريف والله العظيم. Seafood دليل هيك كما كتشوفوا هذاك الدجاج. قبل لا ناكل ديما انا كنسول الدجاج ما يمكنليش ناكلو حيت ماشي حلال. This is water. هذا قالوا لي الماء، وعندهم هنا كوكا، حنا مقاطعين. قلت لي هذا غناخذوا غير الماء. بطاطس. What is name, name, name? Nem. لو مشكلة ما غيفهموني، خصني ضروري ندرس معاهم. Hải sản. حسن حسن. Con tôm. Con tôm. No, con tôm, this one con tôm. Ah, okay. Prophet سميتو con tôm, this one. Ờ, cái vỏ đó kia là chả chả rau hả? Name. Chả giò. Chả giò chả giò. لو قالت لي حسن. Oh, thank you so much. جابوا لنا شلاضه ديال فواكه البحر. Cho đi học đi giao tiếp. اللي لاحظتوا انهم في الماكلة كيبقاو يجيبوا لك حاجة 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 من حاجه، في الاخر كنتقاسموا كل شيء. زادوا لنا الشوربة ديال الخضار، الشلاضه ديال الفواكه البحريه، الحوت كما كتشوفوا. تخيلوا معايا الماء فين دايرين، كتبان لك بحال شي مناضه، انت ملي كتفتح كتسمع تش. عطاونا العصير ديال ال coconut. واو، احسن مشروب اللي تقدروا تشربوا في الطبيعة هذه. Dạ. كتوريني كيفاش ناكل. شوفوا معايا على مناظر رائعة، طلعت فوق ال bateau كما كتشوفوا. نضرب لكم شي جولة لداخل مع القبطان ديالنا. Hello, can I? Are you good? Yeah. قال لي اجي ريح معايا. So نريحوا لنا مع القبطان. شوفوا معايا كيفاش كيسوق القارب. How are you, good? Yes. Ah, okay. What's your name? My name is Hoa. Hua. How can I say how are you? Bạn khỏe không? Mắc khỏe không? Bạn khỏe không? Mắc khỏe. Bạn Mắc khỏe không? Bạn khỏe. Mắc khỏe không? Bạn khỏe không? Mắc khỏe không? Bạn khỏe không? Mắc. خويا خو. بدينا كنشوفوا شي مناظر اللي واعره. تخيلوا معايا هاد الكمية ديال الجزر في وسط البحر، شوف سبحان الله واحد ال design فيها واعر. وصلنا هنايا باش نديروا الكاياك. Kayak coach number 11. عندك جوج اختيارات، يا الاختيار ديال الكاياك اللي كتشوفوا ليه، او لا تطلع في هاد ال mini boat اللي كتشوفوا معايا باش هو كيدير في واحد الجولة. كما كتشوفوا ليه كاين واحد الكهف غندخلوا ليه دابا. يا سلام، شوفوا معايا واحد المنظر طبيعي. Oh my God. إيه hello. Xin chào xin chào. شوفوا سبحان الله على الوان، واحد المنظر واعر واعر ما تخيلوش معايا. عرفتوا كنوصلوا لهاد النفق هذا اللي لتحت كنوحلوا، ما عرفتش شكون اللي يدوز الاولاني. شوف والله تسلا نادز. عرفتي احسن حاجة اللي ديرها تبقى شاد في هاد القارب هذا وهو غادي. كان خوت وصلنا للكهف، غندخلوا هنايا الكهف كما كتشوفوا، غير هو كاين بزاف ديال الناس هنايا، so لذلك ما غنصورش على خاطري، so غنوريكم غير بعض اللقطات ما نهضرش، لذلك يكون التصوير صعيب شوية حيت كاين بزاف ديال الناس، so لهذا نخليكم بعض اللقطات. حنا فوق هذا الكهف هذا، تشوفوا معايا على منظر صراحة واعر بزاف. سالينا من الكهف ودابا غادي نتجه عاوتاني لواحد البحر اخر. الصراحة ما نكذبش عليكم، هاد التجربة اللي درت كمناظر وكاجواء هنايا واعرة بزاف، ولكن بقوة الناس ناس ناس بزاف هنايا ما كتستمتعش بالوقت ديالك. Yo yo yo، مرحبا بنا في نين بين. نين بين، Ninh Bình, نين بين. Bình City. مرحبا بكم في نين بين. ما عرفتش واش كنطقها صحيحه ولا ما كنطقهاش حيت كلمات صعاب للنطق. Hello. Hello. How are you? شوفوا معايا هذا الجمال الرائع الخرافي كما كتشوفوا معايا، صراحة واحد المنظر اللي خيالي. هنا تمثل واحد الفيلم اللي واعر بزاف ديال الغوريلا. البارح الصراحة كنت باغي نزيد نصور لكم، ولكن كان بزاف ديال الناس، كانت عامرة بزاف، البحر كان عامر بزاف، يعني كلشي مربج، ما قدرتش نصور لكم للاسف. حتى انا نفسيا ما ارتاحيتش، يعني كمنظر كطبيعه واعرة بزاف، غير هو ما كانش منظم هذاك الشيء للاسف. يوم مرحبا بكم في تامكوك، هذه المنطقة دي اللي كتسمى تامكوك. هاد الجولة حنا اللي دايرين تقامت عليه تقريبا ب 10 يورو، حيت ضروري باش تمشي لهاد البلايص هادو خصك ضروري تاخذ واحد القارب. كلشي اللي كتشوفوا معايا غا بحيرة، ما يمكنلكش انك تدخل ليها الراس، خصك ضروري قارب كيف بحال هذا. Xin chào xin chào. اصغر pilote. اغلبية كاينين الناس المحليين كيزوروا هاد المناطق هادو، هاد الناس المحليين اللي شفتهم في هاد المناطق هادو اكثر من السياح الاجانب. حاجة هي الحاجة حاجة والحاج. يا سلام يا سلام، منظر صراحة خرافي. شوفوا معايا واحد القنطرة اللي واعرة، يا سلام، حنا دابا تحت القنطرة. Oh my God. هنا المطاعم وهنا الديور، الناس المحلية اللي كتسكن هنايا. Xin chào xin chào. اقسم بالله لو واحد الطبيعة واعرة. هذا عرفت السبب علاش مثلوا هنايا فيلم. هذا المنظر هذا كله اللي كتشوفوه معايا غير ديال الافلام، خصوصا هذوك الافلام اللي كيكونوا ديال طرزان، غوريلات، هاد اللعيبات بحال هكا. تخيلوا معايا على حجره قداش، ولكن السؤال اللي عندنا هنايا هو كيفاش الشجر كبر فوق الصخر. شي واحد شرح لي التفسير هذا. Oh my God، تخيلوا معايا كيفاش تكبر هذا الشجر هذا. Oh my God، شوفوا معايا على منظر، يا الله، واحد المنظر طبيعي. Oh my God. Xin chào. درجة الحرارة. دابا ندخلوا تحت هاد الصخرة هذه اللي كتشكل كهف. Oh my God، يا سلام. Oh my God guys، ما مصدقش. Oh my God، شوفوا معايا على واحد. يا الله، شو هاد الجمال هذا، وعلى الريحة هنايا واعرة بزاف ديال هاد الصخر هذا. oh my God، تخيلوا معايا في وسط الكهف هذا كاين الضوء. اوه، شي حاجة اللي مزيانه هنا باش تعرف باللي دولة متوفرة عليها كل الشروط ديال السياحه. I love Vietnam، Vietnam. صراحة هاد الجولة اللي درنا بالقارب الصغير تستحق 10 يورو. لا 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 لا، ما مصدقش راسي، ما مصدقش راسي. Oh my God, it's amazing guys. I can't believe it. Xin chào. هاد الصخرة هادي سميتها غوانزي. Oh my God، على منظر رائع. شو المعاز فوق هاد الصخرة هادي. Oh my God, it's so amazing guys. هادشي هذا كامل حقيقي، ما يسحبش لكم بلي Photoshop. شوفوا معايا هاد الورقة هذا، كنت كنشوفو غير في المكيات. هاد النبات هذا كله اللي كتشوفوه هنايا، هذاك راه الروز هذاك. ما كتشوفوا معايا باللي واقف وبحاضر، ما خصنيش نخسر التوازن، حيت خسرت التوازن ها بلاصتي فين تكون. بحال الله كتحس واحد الراحة النفسية هنا، ما كاين اللي يخربق لك راسك. جميع الحوايج السلبيين يكونوا عندك كيمشيو في هاد اللحظة هذه، كيغيبوا. Xin chào. Thank you. الناس مصوابين قالوا لي مرحبا بكم في فيتنام. Oh my God، كتخرج في هذا العالم الخرافي. The people can swim here. People swimming. You can block. À, tắm à? Me. Yeah, like À được. Me go in. الناس كيعوموا هنايا. هنايا الماء كيبان لكم كريستال. واو. سبحان عظمة الخالق. هذا الصراحة مكان خرافي. المكان هذا عجبني بزاف، أحسن من البلاصة اللي كنا فيها البارح. تخيلوا معايا الماء كريستال كريستال، شوف شوف سبحان الله، يا سلام. Hello from India، मेरी ज़िंदगी. الهندي هو اسهل واحد نجبدو لكم. कुत्ते कुत्ते तेरे कुत्ते कुत्ता है. هذا هو الكهف الثالث اللي كندوزو منه دابا. Oh my God، شوف فين خرجنا. واو، منظر جميل. شوفوا معايا هذا ال bridge هذا عاوتاني. Oh it's amazing. Oh my God، هذا والله يسواها. الا لاحظتوا معايا هاد الجولة دي اللي درنا دابا شي 35 دقيقة وحنا غاديين غير في وسط البحيرة هذه غير ذهابا، يعني مازال باقي غنرجعوا تقريبا نقول واحد ساعة و20 دقيقة بحال هكا. شو على منظر، شو على منظر، شو على منظر، شو الحوت. ما قادش نصدق والله، ما قادش نصدق. Oh my God، شوفوا معايا منظر رائع. الله، واو. هذا الراجل هذا جالس كيصيد. هذاك الروز اللي تحسدها فين كيحطوه، والهي كيشكلوه على شكل حبوب. الجولة ديالنا تسالات كما كتشوفوا، حنا وصلنا للمحطه ديالنا. كاين الخوت، هادشي اللي كاين في الفيديو، وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تعطيوني الاراء ديالكم في ال commentaire ودعمونا الخوت، like subscribe comment، نتوما راه عارفين هادشي هذا. So نتشوفوا في فيديو جديد. Adiós.